وأما معاوية فصعلوك لا مال له. المال ليس وسخ الدنيا، هو زينة وجمال واستظلال وغير ذلك، والإعمار في الأرض حتى يرتقي الفرد وترتقي الجماعة. ليس حرا طليق اليدين في التصرف في الأموال كيفما يشاء. يبين لنا القرآن لماذا خلق الله سبحانه المال. والبنون زينة الحياة الدنيا. المال في القرآن، المال هو أكثر الأشياء تأثيراً في حياة الإنسان، وبسبب هذا المال يمكن للإنسان أن يسير في طريق الهدى والصلاح أو في طريق الشقاء والانحراف والجريمة والعياذ بالله. لذلك اهتم القرآن الكريم باعتباره الدستور المنظم لحياتنا حياة المسلمين برسم علاقة الإنسان السوية بالمال وتحديد خريطة طريق لجمعه بالطريق الحلال وإنفاقه في الطرق المختلفة التي أراد الخالق سبحانه أن يوظف المال لتعميرها وإصلاحها وتمهيد الطريق لها لتسير حياة الإنسان في هذا الكون وفق منهاج الخالق سبحانه وتعالى. يبين لنا القرآن لماذا خلق الله سبحانه المال، ما هي وظيفة المال في الحياة، وذلك لما يترتب عليه من منافع للإنسان وخير للفقراء واستقرار وإعمار للأرض. ذكر في القرآن المال بصور متنوعة ومتعددة، فورد لفظ المال صراحة في القرآن 86 مرة في تصريفات مختلفة، وجاء أيضا بمرادفات مثل الخير وفضل الله والطيبات، كما ورد ذكر بعض أشكال المال، الموارد مثل الأرض والموارد المائية من بحار وأنهار وما فيها من ثروات وخيرات مثل الثروة الزراعية والثروة المعدنية وغيرها. وأيضا اشتمل القرآن الكريم على العديد من الآيات التي تبين الأحكام المتصلة بالتعامل مع المال مثل الكسب، الإنفاق، الادخار، التنمية، الزكاة، الوقف، الكيل والموازين، الكفارات، المواريث، المعاملات المالية وما يتصل بها من بيع وشراء وتأجير وتوظيف ورهن ومداينات وتحريم للتعاملات الاقتصادية الضارة مثل الربا وأكل أموال الناس بالباطل والسرقة وتعطيل المال. المال مال الله والمال لله يقول الله وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. ولا يقبل من أي مسلم أن يحمل تصورات واعتقادات عن المال ونظرة للمال تخالف ما جاء في القرآن الكريم من تصورات ونظرات واعتقادات. تعالوا معنا في هذه السلسلة في هذا الشهر الكريم نتناول جميع مقاصد خلق الأموال في القرآن. لماذا خلق الله المال؟ الجواب في هذه السلسلة كله من القرآن الكريم سنتدارسه سويا، فكونوا معنا. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. والحق هو الحكمة وهو يدل على إحكام الشيء وصحته، فالحق نقيض الباطل، وهذا الحق في خلق الأموال يتضمن مقاصد اعتقادية في المال يجب أنت كمسلم أن تعتقدها. من أول هذه المقاصد أن تكون الأموال قياما وقيمة، ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. الآية الكريمة نصت على أهم مقصد من مقاصد الأموال في القرآن، وهي أن تكون قياما وقيمة. ولفظ قياما معناها التي جعل الله لكم سببا لبقاء أبدانكم، وكون الأموال قوام الحياة هو نفسه كونها معايش كما جاء في الآية الأخرى ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. معايش جمع معيشة، يعني ما يعيش به الحي من الطعام والشراب. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والبنون زينة